الله اكبر. اي نعم. قول بسم الله الله اكبر كل مره واحده. أيوه. 7 مرات. بس الاولى تنسب ولا لا؟ قول 7 مرات. الاولى الاخيره ما تقول. خلاص ما تقول بسم الله الله اكبر. يا حي يا حي يا حي. دين الفضل حسن، آخرتي حسن. ربنا لا تزغ بعد إذ هديتنا هب لنا من آتنا في الدنيا وفي الآخرة ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا رحمة إنك وهاب. اللهم ارحم حالنا ولا تنزل إلى السبل يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك.